هلا أنا بسوريا بيقولوا بترجع العالم، وبدل أراضي البطاطا صار ذهب ما برجع لها. وفضل روح وين من كان، ولا الرجاء سوريا عايف كل شيء. انت حط حالك بموقفي، انا اثار العيون لبست النظارات، اثار الضرب كتر ما اكل ضرب على عيوني وقتل وكذا. سيخ البارودي والخوذي على عيوني. ووين بيضربونا بالبوت هون؟ هون بيضربوك تحس راسك طاهر. عامل لك شيء ما طبيعي. ويا ريت طلعت من البحر. وهن بيعرفوا انه نحن كل شيء تم. هلا معقولة انت شايل بوجن بارودي رح ياخذوك على المركزي؟ ما معقول. أنا على اسم بابا عمر، ساكن ببابا عمر 6 سنين. أنا أول شيء كنت أشتغل هون بلبنان. كان إلى الأحداث سوريا شهرين، ونزلت يعني صار في خطر، يعني نزلت أجيب مرتي وأولادي من هنيك. انحصرت ببابا عمر، صار فيها خصف وصار فيها ضرب. هذا الحكي بال2012. تم شهر يضربوها لحتى يحسنوا يفوتوا. حاصروا ولا المنطقة، بعدنا لا نطلع ولا نفوت. هلا احنا ما اللي اخذونا من البيوت ما طلعنا من البيت. إيه نحن ما فينا نطلع، ما إنه ما بنعرف من بيسرقوا اللي مسلحين غيرهم كذا، وبيت فيه وغراض فيه وكذا. اجوا فاتوا لقونا، كنت انا واخوي ابراهيم قاعدين بالبيت ومنا عاملين شيء. فاتوا اخذونا الي لاخوي ابراهيم. هيو لموا كل شيء كان فيه موجود، من اللي عمره 80 سنة وانت نازل، يلي على حفرة قبره. لمونا بنطلع شي 30 واحد 40 واحد واخذونا. شغلات يعني إذا حكيتها عادة يعني. حطونا هيك نحن على الطريق، لهنا أول مخزن، تاني شي 3 مخازن. إجي أمر من ضابط لهنا أول مخزن ياخذونا لجنب ملعب الباسل. فجأة ما بنلاقي غير صوت قواس. اللي كانوا أول شي بالمخزن النصاني، إجت سيارة بعد ما طلع الجيش. إجت سيارة، هذول بيقولوا شبيحة ما بعرف،
هوسة كل شيء فيه موجود. هوسة شي 15-20 واحد. يمكن هاي القصة سمعتوا فيها كل الدنيا خبرت فيها. هاي عنا منطقة باب عمر هوسة كل شي فيها. اجوا اخذونا لوين؟ لحنا من اللي اخذونا على الجوية. تميت شي 11 يوم بالجوية. من الجوية بعد 11 يوم قتل وتحقيق وكذا وهيك، بس هرونا هري. ومانك عامل شي، خلص بدك تعترف تحط اسامي تقول انت شلت البارودي، خلص فتنا ما لقينا حدا، انت حطوك بمحله. من كتر ما اكلنا قتل يعني صراحة، يعني كل شي صار يجي بعالي، واحد عاله ما استوعب. كل شي صار يجي بعالي احط اسمه. يعني لو مزيرين شوي علي بقول لهم امي وابوي كمان. خلصت 9 أيام بعد ما خلصوا معي تحقيق. خلصت 9 أيام، بعدين وين أخذوني على الرباعية على البالوني، هاي على طريق حمص، صايرة جنب دوار 8 آذار. كمان تميت فيها 60 يوم هنيك. هاي شرطة عسكرية. تاري اللي بدهم ياخذوه اللي هنيك عندك محكمة عسكرية، وبس أنا علقت بالمحكمة العسكرية بتطول. كمان دخيل رب الجوية يعني عبرت هذيك. إن الحمد لله طلعنا من الجوية. أخذونا على الشرطة العسكرية على البالوني، أنا وطبعا معي أخوي إبراهيم صار معي يعني بالضبط. أخذنا شي فترة أسبوع حتى طلعنا على التحقيق من كتر ما في عالم، وما بتسمع غير صوت هالعالم، هذا المشبوع على الباب الحديد، هذا وقتل يعني إنه يا ريتنا تأمين بالجوي ولا هالجي صلخ. هنيك إذا بيكون بريق المي الساخنة بكبوه على راس الواحد. أنا ما كبوه على راسي إلا بس شفت ناس. أنا أكلت قتل دواليب. الدولاب بيحطوا لك إجريك هيك، بلبسوا الدولاب إجرك وبيقلبوك لفوق، بس انقلفوك لفوق ما تحسن تتحرك، إجريك صار لفوق وبلش خلق بالكبد. أنا وقت بالبالوني سمعت عم يقتلوه. هلا صعب وقت تلاقي أخوك أصغر منك عم ياكل قتل وكذا وهيك، صارت أقول لهم هو ما له علاقة، صرت حطها كلها بظهري أنا، أقول لهم أنا خلص بدي إني يعني هلا أنا عم آكل قتل، بس شو صوتي عنده، صوته قدامي. خلصوا معنا تحقيق هون وعاد. في ناس اللي حولوهم على الشام لحد هلا ما حد بيعرف وينهم، من جملتنا اللي اخذوهم من باب عمر، واللي تحول على المركزي تحول. انا من اللي تحولوا على المركزي، سجن حمص المركزي. اخوي ابراهيم حولوه على الاحداث، يعني كان تحت سن القانون. هو نام سنة طبعا، انا تميت 6 سنين لاني من باب عمر. How can a child learn and grow in a school when they have slept on a muddy floor? How can children grow with ambition and imagination intact when all they see around them are destitution and exploitation?
How can people forced to be stateless improve the state they are destined to live in? These are questions we confront daily, and too often the answers are hopeless and despairing. But by being present, responsible and responsive to the needs and direction of our communities, we go some way towards making some impact. Mishwar has steadily grown to become an organisation that local communities rely upon. When we started back in 2016, our main focus was on supporting the well-being of children. And of course, we're still committed to this, though now we do our best to strengthen communities as a whole. The people who live here are best placed to make decisions within their own communities, and they are at the heart of what we do. This is their story. هاي بطاطا من الأرض، بطاطا من الأرض. بعد ما خلصنا شغل مع توني جينا نحوش شوية بطاطا عشان أخذهم على البيت. بس بخلوك تنزل بعد ما يخلصوا الشغيل من الأرض، وصاحب الأرض يشيل منها إنه اللي بيحوشه وبعدين بتفوت الآلة عادي. هلا صاحب الارض عم يتم يفلح لحتى يلم من ما يخلي شيء، بس شيل خيره كلياته يعني. بس كان قبل ما كان هيك، كانوا يعني يدشروا. كان في رخص البطاطا رخيصة، كانت رخيصة، أما هلا كل شيء غالي. سلو جعفر الطفار أسد وحش غابي ما لازم يحكم بالبشر، بيسوى تشوي لحمه إذا نقطع لحم البقر. ثورة بلا سلاح اللي كيف بدها تنتصر، طالب الحرية بقلم يسنده فلاح، ما راح جابها من كوفية صدريتها جار. ولد يعطي حدثية والجهاز بإيده لعبة، قائد الميدان ما بيفكر بالسلطة والمصاري حق سلاح جمعتها الناس. هاي كان لازم انه تقوم بالاساس، بس الدعم اجا من اللي باعوا الارض كلها. ابن الهاشمية سعود تركي بن عبد الله، من اللي غرقوا بالدين للصدام. شريكه الشمت فايعة حبل الاعدام، بالاسلام بلاد الشام بندر من تيمية. وصواريخ صارت تنزل عشوائي وذابح على الهوية. قائد الميدان ضاع بالسواريخ، قصر تاني والتفجير سيارات على البشر في التاني. رجعنا ليوم اللي كانت في الثاني، سوريا بعد الحكم العثماني. قالوا تجري بلا حرب تاني، ودرب الجليل بتمرق من هون. رجعنا ليوم اللي كانت في الثاني، سوريا بعد الحكم العثماني. قالوا تجري بلا حرب تاني، ودرب الجليل بتمرق من هنا. Lebanon has been on a downward spiral since 2019. Living conditions deteriorate as the hardships increase and multiply. In place of any certainty is only anxiety for the future. Akkar is a borderland, alienated by both sides. It's a no man's land for many of the poorest and sickest who have nowhere else to go.
Nowhere in Lebanon suffers more so than Akkar, and within Akkar, nowhere more so than the refugee communities. For outsiders like ourselves, we can contemplate the value in continuing. But for the people who now call Akkar home, there's no easy way out. And finding solutions to the problem of how to thrive in such a place is all that matters. جمال يوسف سكراي وانت هلا بس نصوره وبعد نبيع عندنا بس لا بعدين نشوف خليك من دول خليك No? اوكي تمام برافو ايه ابل بي بول سي كات صار لهم فترة منيحة ما راحوا على مدارس، يعني منقطعين فيك تقول. بظروف هالكورونا وهيك ما في مدارس، والطلاب ما عم يصيروا لهم حتى يداوموا بمدارسهم، يعني هلا انتم هون شايفين بالعاده الاعداد بتكون اكبر من هيك، بس اليوم في ظروف بعض الطلاب يعني غابوا، في منهم مسافر، في منه يعني رايح مع اهاليهم على الشغل. هلا هون في شغله مهمه انه الزراعه كثير مهمه بهذا المخيم، فبتلاقي الطلاب ميولهم اكثر يعني لناحيه ميول اهلهم، هن اهاليهم شو بيهتموا، فما ما كثير رح ناخذ الطلاب لما بيكون ميولهم غير الدراسه. رجعي بيان، عيدوا هلا. الف فتحه الف ضمه اي مقومات. دائما المدرسه في لها مقومات للتعليم، يعني هلا هون ما في اي مقومات، ما هون القاعه اللي عم ندرس ما موجود فيها اي مقومات للتعليم. مثل ما انك شايف المكان اللي عم ندرس فيه جدا وضعه سيء، حتى السبورة اللي عم نكتب عليها وضعها كمان سيء كتير. دفاتر مدرسية، الهدايا جدا جدا مؤثرة فيهم. هلا المقاعد أكيد هي ما مقاعد دراسية، يعني هي مقاعد لجلوس عادي، ما لطالب قاعد عم يدرس. بيكون كتير كتير حار، أكثر من مثل كأنه قاعد بشقة عادية، أو إنه يكون في عندك حواليك حيطان. بلاستيك، دائما البلاستيك بيغب حراره وبيعكس الحراره عليك انت اللي قاعد جواتها. حراره عاليه جدا بالصيف. بالشتاء ممكن انه المي تضرب عليك، تمام، يعني انه تكون قاعد فالمي عم تدلف عليك، هذا غير انه ما في عندك حيطان تصد هذا البرد، يعني رح يكون البرد اكثر كمان. هلا هون اكثر وسيله تدفئه موجوده بهذا المخيم هي الصوبيا. هي بتتشغل بالشتوية؟ هون بتتشغل ما مشان الطلاب، يعني هلا نحن يعني اجينا مشان نشعلها بوقت البرد مشان الطلاب، ما كان في يعني ناس تدعمنا لحتى نشعلها، هي مؤهله لحتى تشعل بس اذا اجانا ضيوف برات المخيم. ما في اي شيء موجود بيوحي انه هون مدرسه، يعني هو مجرد قاعه، مكان انه ناس تقعد فيها فتره وبتطلع، هذا ما مدرسه، يعني احنا بحاجه الى دعم اكبر لحتى يعني حتى الطلاب يكونوا قاعدين يحسوا انه هن قاعدين بمدرسه، يعني
your name? My name is Aya. Ask me. What's your name? My name is Nusayba. What's your name? My name is Zaha. Ask me. What's your name? درست علم الأحياء بحمص سوريا. أخذت إجازة بعلوم طبيعية. جيت لهون من حوالي شي سنة ونص. من سنة ونص لحد الآن كنا قاعدين بشقة. ما أول وصولنا للبنان ما كنا قاعدين بمخيم. أول وصولي للبنان كنا قاعدين بشقة بمنطقة ثانية بلبنان. كتير كبير إني أنا أقويهم وأعلمهم بموادهم تقريبا كلياتها بموادهم الدراسية. بعدين تفاجأت وانصعقت يعني بمستوياتهم، فكان الأفضل إني أنا أعلمهم القراءة والكتابة، أمحي لهم الأمية سواء كان in English or Arabic. أنا عم أعطي بالعادة عربي، يعني هن أميين باللغة الإنجليزية وباللغة العربية، فرح نكمل باللغة العربية. يعني عم نعطيهم أحرف اللغة العربية مع حركاتها وكيف فيهم يقرأوا عربي، مشان بس إنه نمحي لهم أميتهم. يعني إذا بكرة صار في مدارس وصار في عندهم منهاج يقدروا يقروا. ألف أو إي. برافو. ممتاز. Every day I go to school. I meet my friends. And we all say hello. How are you? I'm good. I'm great. How about you? Thank you, our teacher. Thank you, Tony. Thank you, Tamarish. We love you. خاصة وضع المخيم هون مخيمنا بتل عباس، وضع المخيم جدا جدا سيء من كل النواحي، من ناحية التعليم، من ناحية الخيام جدا جدا قديمة. هلا أنت إذا ما بعرف إذا شفتوا لآخر المخيم بتلاقوا الخيام الشوادر تبعها لأنه صار لها زمان أغلبها مهترية. يعني مثلا إنه كل خيمة يمكن ما في غير شادر واحد عم يحط فيه أو شادرين. هلا هون نحن شو نعتمد انه نمنع الحر والبرد غير على الشوادر، فالشوادر لما بتهتري من برا ما بضل في ما في غير طاق واحد او طاقين. مرحبا يا أم حسان. ملاقي في بنت مختعجة كتير، يعني في ناس عم بحددوها وعم بحرشوا فيها. عندها طفل صغير وجوزها مرضانة جدا. عم بتقلي بدها تنتقل على المخيم عندك، ففيك بتيجي معي تساعدني بالموضوع؟ المهم وقت اللي فات الجيش لعنا وصار يخصف المنطقة اللي نحن فيها، والثوار اللي هن المسلحين مو الثوار، على أساس إنه نطلع ما خلونا، قالوا لنا لا تخافوا نحن معكم وهيك، ما خلونا نطلع. بس آخر شيء صار إنه ما عاد صار الخطر على حياتنا، إنه صار ضرب جنبنا. جينا نطلع بالليل، كانوا عاطين الجيش مهلة إنه اللي بده يطلع وما بيحكوا، يعني وقفوا إطلاق نار. فطلعنا وصلنا على المحل، نحن مشينا مشي، بس نحن ماشيين نمشي على الجثث اللي بالأرض، يعني كان قد ما في قتلى نمشي عليهم ما نقدر هاي، والقناصين فوقنا. دعيني شوي بدي اشوف الخريطة. بعت لك بس هون مش قبة. ما قبة؟ لا. فينا نسأل. ايه القبة وين؟ اوكي ممتاز، شكرا. شكرا. هلا انا اول شيء كنت انا وزوجي بسوريا،
بس بالأحداث تحاصرنا بمنطقة، ونحن بالمنطقة طلعنا على الطريق أخذوا جوزي، أخذوا الحاجز، أخذوا. ضليت أنا والأولاد لحالنا، بس كنت أنا وأختي كمان، أختي جوزها كمان أخذوا. ضليت أنا وأختي وأولادنا، هي عندها 5 وأنا عندي 5. طلعنا من المنطقة بس ما عارفانين لوين نروح، يعني إنه المنطقة عم تنضرب بدنا نطلع منها. يعني طلعنا. بعد فترة جوزي طلع من السجن وجوزها انقتل، صار في قصف وانقتل بالقصف جوز اختي. جوزي ما في جمعة كانوا خاطفينه، رجعوا خطفوه وقتلوه. ضليت بس انا وهي نطلع من المنطقة ونفوت لمنطقة، يعني كل منطقة ندخل فيها يكون صار فيها مشاكل. آخر شي فتنا على منطقة بابا عمر، ما بعرف تسمعوا فيها، قعدنا فيها وما في شي بالمنطقة. يعني فجأة بيوم من الأيام كنا نايمين، قعدنا على صوت عم بيعيطوا برا والله أكبر، فتحنا الباب لقينا العالم عم يشحطوها ويذبحوها برا. هدول اللي فايتين عاملين حالهم سوار، يذبحوها ويزتوها وين؟ قدام بيتنا، ويقولوا لنا لا تخافوا انه ما في شيء، يعني نحن فايتين هون ومسيطرين على الوضع وكل شيء. ما في. صار العصر صار قصف فوقنا، تركونا وراحوا. هديك طريق ايه لاخر الاخر. طلعنا وصلنا تقريبا بعد العشاء، يعني بالليل، بس ما عارفين لوين رايحين. يعني طلعنا من المنطقة بس وين ما إلنا حدا. لقينا شباب قالوا لنا اللي ما له حدا يمشي ورانا، يعني مشينا وراهم. نحن معنا 10 أولاد، أنا وأختي ومعنا 10 أولاد. مشينا وراهم، أخذونا على جامع قعدنا فيه، ضلينا تقريبا 3 أيام بالجامع. بعدين أخذونا على مدرسة. شوي شوي صار يصير تفجيرات بالمنطقة اللي نحن فيها، يعني أكثر من مرة ابننا لأختي كان راح وحسان كان راح بالتفجير. صار الوضع كتير سيء، يعني ما عاد نقدر نستحمل، لأنه صار إنه وصل لعنا. فنقلونا من المدرسة، نقلونا على بناية لسه ما معمرة، يعني خفان وما لها شبابيك. سكننا فيها، ضلينا كمان شي 4 شهور. كمان رد تأزم الوضع، صار تفجير بالبناية اللي نحن فيها وماتوا 2 من عنا من اللي ساكنين معهم. فأنا هون خفت على الأولاد وخفت إنه يعني آخر شي بدي أفقد الأولاد، فقررت أطلع على لبنان. مرحبا. يلا هلا وصلنا بقبة. اوكي، بس انا نسيت وين بيتكم بالضبط. فيك تبعتي لي العنوان، يعني اللوكيشن؟ هو اللي بحسسني إنه ما راح ترجع، ما راح تروح معنا. هيك حاسة والله. فجيت لعند وحدة بعرفها هون بلبنان، كانت ساكنة بسوريا واجت سكنت هون بلبنان. سألت عنها ورحت نزلت عندهم أنا وأولادي. بس أنا يعني أولادي 5 وهي عندها أخواتها وهيك، فإنه يعني صعب أسكن معهم. فقلت بدي أسكن بخيمة. إنه وين بدي أروح؟ كنت عم بصرف من الأمم، بس إذا بدي استأجر ما رح أقدر أصرف يعني. فسمعت إنه في مخيم بعكار مستلمه الشيخ وبيعطي للأرامل بدون أجار، وأنا ما معي مصاري حتى أجار طريق ما معي. فشو عملت؟ اتصلت بالشيخ قال لي روحي استلمي خيمة. بعت أغراضي كلها وأخذت سيارة يعني الأغراض اللي بعتها تقريبا كان وقتها حقهم 35,000، ومن المنية لعكار بدك 35,000 على القد، يعني غصب أخذ 35. وصلني على المخيم ما ضل معي ولا ليرة. نزلنا شفنا الخيمة ما أنا معمولة إسا، يعني ما محطوط لا باب ولا أي شيء، ولا معي حق خبز حتى. المهم ضلينا 3 أيام بالخيمة، أنا ما أطلع ولا فوت ولا شيء، والولاد يبكوا، خبز ما في عنا، يعني 3 أيام ما في حق أكل معي. هيك ليوم من الأيام حسان عم يلعب برا، إجا واحد قال له بدي شغيلي يعني يشتغلوا بطاطا وهيك. قام قال له إيه في أنا وأمي.
انا ما بعرف لا اشتغل بالارض ولا بعمري اشتغلت بالارض. قام اجى قال لي، قلت له ايه؟ قلت بدي اروح اجيب لهم اكل، يعني ما في. رحت انا وحسان، اول يوم رحنا فيه على الشغل ضليت مرضاني 3 ايام يعني من الشغل. بعدين صرت روح شوي شوي، صرت روح اشتغل واصرف عليهم، وزبطت الخيمه وقعدنا فيها. بعدين دبروا لي شغل عند وحده بهتم ببنتها، بس لازم نام عندها. فطلعت اشتغلت، صرت اخذ يعني راتب شهري، جمعه كل جمعه اخذ. شوي شوي صارت اموري يعني احسن من قبل، بس انه ما احتجت حدا الحمد لله. حتى استلمت المخيم. وهيك الحمد لله شوي شوي. بس انه الشيء اللي صار معنا يمكن قوانا اكثر. أنا ساكنة عند سوبر ماركت الريجي. سوبر ماركت بالطريق الترابي اللي بعد سوبر ماركت الريجي، بتنزلوا نزول هيك على الخيم البلاستيكية والخيم البوابة اللي سوبر ماركت الريجي. الريجي أنا هذا بيتي. سوبر ماركت الريجي وين؟ سوبر ماركت الريجي ما في سوبر ماركت الريجي، الريفر. وين هو؟ هذيك المنطقة على بتدور من هون. من هون لاخر الشارع. ترجع بالطريق الترابي اللي بعد طريق التراب. بدك ترجع لورا وتفوت بالطريق هذا. هذا شكرا. بلكي هون هي بلكي ممكن هذا الريجي، سوبر ماركت الريجي. ايه لقدام لك في طريق تراب مزبوط. لحظة لا مو هذا. ايه هذا هو. هذا هو. قبل ما العمشي بدنا نروح نظبط الديان. هلا بنشوف هي وين اخذ من مصاري من المحل، نحن بنروح بنعطي. هاي هي. مرحبا. ما عندك اغراض ما؟ لا، أنا عم بستنى ظرف لحتى إن شاء الله بيقولوا لي إنه خلاص مش زبط الوضع، كرمال إني ما بعمل هون مشاكل ولا أي شيء. بستنى. ليش شو في عندك مشاكل هون؟ وضع خاص يعني إنه. طيب الدكان شو وضعه؟ الدكان وقف علي الحساب، هلا عم باكل أنا عند بيت جيراننا فطور بيجيبوا يصحوا لي. طيب قد ايه له؟ تقريبا هو قال لي هيك 750,000. ما بعرف. شو معه جوزك؟ جوزي مريض، عنده يا مي براسه وإعاقة بإيده. طيب ماشي، يعني هلا انت ما راح تقدري تروحي معنا؟ لا اليوم والله ما راح اقدر، بلكي انه يقدر يمشي حتى تعطيني. طيب اعطيني اسمك. أنا وفاء أبو زيد. وفاء محمد فايز. طب ليه هيك مجتمعين حواليه يعني؟ محمد زيتون. اسمع هلا هلا نزلي هي معك ممرضة وبتمنى انك ايه هون اذا اول ما بلشت انا بالمخيم صرت اجمع النسوان عندي بالمدرسه، نقعد نجتمع مع بعضنا، نقعد نشرب قهوه، نتحادث. يعني هن النسوان بدون ما طوني يعني يحكي بالموضوع. يعني هلا النسوان كان عندهم ما يطلعوا برات المخيم، فحبيت انا انه اشغل النسوان بشيء انه يتسلوا فيه ويطلعوا ويغيروا جو. فصرت اتواصل مع منظمات انه نحن بدنا للنسوان شغلات انه ترفيهيه، دورات خياطه، انه شيء ينسوا شوي الحياه اللي هن عايشينها بالمخيم. الواحد بيروح يجي ولا بس على الهاتف؟ هلا في منهم على الهاتف وفي منهم بالمكتب، يعني في منهم بيصيروا على الهاتف. واذا هكلاني هم الاولاد بيقطعوا. كان عندنا مشاريع انه النسوان عندها مواهب كثير، يعني
بتطلع بايدها اي شيء تشتغله، بس ما عندها المقدره انه هي تجيب لتشتغل هالشيء هذا. فانا لقيت يعني طوني كثير يعني حب انه هالفكره هاي وعنده الاستعداد انه يدعمنا. النسوان انه كثير تغيرت، يعني نفسياتها تغيرت عندي بالمخيم. منه النسوان بيشتغلوا للشيء اللي بيحبوه، ومنه بيطلعوا مصروف اللي هن محتاجينه يعني. بعد عني. يعني هذا خلاص بس حط له مكثف اللمبه مش الحرج ولا هو. ايه بشغلت هذا. ايوه بس هذا بس هذا. ايوه هو هذا ضوء قوي هذا. هذول يفكوا من هون ينفكون مشان ما يلفوا على بعض كانت فوق. جربها يعني انت بحسين؟ انا هاي شعلة تبع شعر الجوال انا. والله شعر بطاريات السيفر كله مشان عندي. بطاريات الريسيفر شلون؟ بطاريات السيفر. ايه انت بالجهاز؟ ايه ايه بشحنهم. بتشغلها. والتليفونات الجوال للاولاد تمرة. على حسب شو بشحن. انا بشحنهم تبع الريسيفر. فيش الريسيفر. ايه بيشحن فيه. ايه بهذا بشحنهم. حط واحد جوا وواحد لف عليه من برا. شريط. البطاريات مرة جابوا تفاتح على اولاد صغار. بس تتمروا يساووا هدايا باللعبة. ايه ما يخلص البطاريات. ايه هذول ايه. قمت تعبيه للعجال كل واحد تعبان ب 500. اربح. شغلة تاني، في عندي كتير شباب يعني انه بهالوضع هذا ما يقدروا يشتغلوا، انه ما في شغل بالاول، وشغلة تاني انه بحاجة هن، فكرمال ما نحسسهم انه هن بحاجة ونحن عم نعطيهم مثلا مصاري بدون ما يكونوا هن عم يشتغلوا شيء، فعملنا مشروع انه نحن كل شخص بدنا نعطيه مصاري يكون هو عم يعطي شيء مقابل هذه المصاري، عم يشتغل شيء. ففي منهم استلموا انه تنظيف المخيم، منهم استلموا نحن اخذنا قطعة ارض، منهم استلموا يشتغلوا بالقطعة الارض، مثلا صب الخيم في كتير يعني هلا مثل ابو قصي كمان ساعدنا يعني، القصب، الكهرباء، اي شيء بالمخيم صارت العالم تشتغل تاخذ اجر، يعني انه تشتغل معنا بالمخيم وتاخذ المصاري بدون ما تكون هي مساعده مثلا بلا تعب. يعني هلا يمكن من 5 سنين كنا نحس حالنا انه بمخيم، كنا نخاف ننام بالخيمه. هلا بعد اللي اشتغلناه بالخيم وظبطناه يعني حاسين حالنا انه نحن منا بخيمه، يعني كل شيء تغير عنا. احلامنا اكبر من هيك، بس يعني قدراتنا قليله شوي، انه يقدروا يساعدوا اكثر لنعمل شيء اكثر يعني اكبر من هيك. كنت قبل حلمي انه اعمل شيء، انه اكون شيء، والحمد لله هلا يعني عم حققه شوي شوي، عم حقق لناس ما بيقدروا هني انه يعني يشتغلوا شيء هن بايدهم، فانا عم بساعدهم انه يصيروا شيء مثل ما انا كنت يعني ولا شيء، وصرت الحمد لله انه بقدر اعمل شيء يعني.
اكس. ترجيني لنا شهر 4000 هذا ب 4000 البهار الاسود ما عندنا في مش منطق هو احسن شيء حب عندك حب سلامك الزرع المطحون ب 75 حبنا ب 120 خلينا المطحون نروح نغادر خليك هذا بيكون هاي فوق هاي. خليك مهدريها هيك. عندك بدنا نفكها نفوتها بقلبها. حط الغيرة مشان يمسك مزبوط محمد. ايه بدون غيرة يضل يتحرك الكرسي. ايه يعني كنا نشتغل أنا وبي وخي بسام وحماد وأحمد محمود. كنا أكيد يعني شي 6 7 نروح نقص قصب ونعمل بالمخيمات قصب. بالمخيم هذاك كله عامله أنا وبي وبسام وكذا حدا عملناه كله. في على النص هيك بيكون على النص هاي قرب لهين بيكون نص على هاي على النص هاي مشان لما ينزل الصاروخ يقص على النص. شايف؟ يعني ضلنا شي شهر تقريبا شهرين نشتغل فيه بالمخيم هذاك القصب. كان بي يعني ساعدنا كثير. يعني بي كان ساعدني كثير ما له شوي وعلمني وأعطاني خبرة. بس من فترة شي 4 شهور انتكس صحيا وتوفى مات الله يرحمه. عندك 1 2 ناقصنا 2. اعطيني هاي. يعني صار كل شي عليه صعب. يعني العيلة كبيرة ما في حدا بيشتغل ما حدا بيعرف شي. مثلا هلا بسام تبعته على الدكان ما بيعرف 1 2 3 4 ولا شي صفر. البزنس كمان صفر ولا شي. كل شي يعني ولا شي. تعلم بالمدرسة محمد هنا انبسطت بالمدرسة. المدرسة اللي عملناها هين. ما كانوا يسجلوك بالمدرسة الرسمية؟ ما سجلوك ها؟ الحمد لله انه الاستاذ طونة يساعدنا يعني نصد مشوار وتدعمنا. مزبوط؟ صح. يعني احنا ان شاء الله ما عاد بحاجة حدا. مازال مشوار معانا ها؟ صح. نجيب الأجر الثانية. يعني يا صديقي إذا احتجتني
يعني بلشنا شوي شوي نتعود بعد ما راح أبوي صار كل شي صعب يعني إنه صار علي ضغط كبير. هذا بده يروح على الحكيم، هذا مريض، وهذا ما بيعرف شو بده يعمل. يعني كل شي صرت أنا مسؤول عنه، كل البيت يعني كلهم، وما حدا بيساعدني بالبيت، ما حدا بيعرف يشتغل شي، بس أنا بروح بجي على الدكتور على بيروت على غيره. ضليت لحالي يعني. لما كان بيي هون كان شايل اسم عني كبير، كان يساعدني كتير يعني. بس توفى مات الله يرحمه. صار علي الحمل كبير، كل شي صار صعب يعني. بس هلا ان شاء الله عم نحاول ننسى شوي شوي ونتغير. هذا التلفون ايش صحح صحح. لازم يكون خشب فيه. بس كمان اذا بدك يعني نرجع نلاقي واحد ثاني اذا ما بيزبط شوف فينا نبدله يعني. اكيد ما عندها اي مشكله. بس شو الحرب علاقة بيننا وبين طوني، أنا تعرفت على طوني من في تقريبا شي سنتين تقريبا. أول ما تعرفت عليه كان عندي ابني مريض كتير وبحاجة لعملية، ورحت لعنده. كان في حدا وصلني لعنده، ومن بعدها ساعدني بالعملية ساعتها، ومن ساعتها تعرفت عليه وبلشنا نشتغل سوا. والحمد لله من ساعة تعرفت عليه يعني في ثقة بيني وبينه كثير كبيرة. So good man. Wow. كيف يا حبيبي؟ Yeah. So good man. دايما. حتى إذا بدك تروح المستشفى أو أي شيء بس يعني يا روح معك على ومن ساعة بلشنا يعني ترميم المخيمات، مساعدة الناس. جينا هون على المخيم يعني صبينا كذا خيمة، ومنهم هاي الخيمة وحدة منهم صبيناها وعمرناها على الداير كلياتها تقريبا. وبالمخيم تاني كمان صبينا كذا خيمة. يعني كتير ساعد الخيم كتير ساعد ناس، وكتير ناس بتحبه والحمد لله يعني علاقة جيدة كتير. بلشنا يعني نتخطى مراحل كثيرة، يعني كانت الأوضاعنا صعبة كثير، بس صرنا نشتغل احنا وياه يعني تحسن وضعنا وصار كل شيء منيح الحمد لله. يلا حطها يا علي. زحزح الكاميرا. يلا صيد يا مرحبا. يلا مرحبا مرحبا. وفضاغي هط دون ترن ذو فضاغي هط دون ترن تينيري دفي ونكشان ذو فضاغي هط دون ترن
وفضاغي هط هطي دون دران تمشار دغها لنا تمتار دغد الزيم يدرن الزوم غين الزجام الزيم يدرن زوم غين الزجام تينيري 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 الفي ونكشان وفضاغي حط هطي دون درن فضاغي حط هطي دون دران Alex, مرحبا. We have to stay like this, you know, to reach, the camp. هضوى عاد سغدات مشار زاغلينا نقمة مجرى وهي فرفدم زاغلينا نقمة مجرى وهي فرفدم دينيري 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 في نكشان وفضاغي هطي دون درن وفضاغي هطي دون درن هدول العالم تعرفوا علي وقت سمعوني عم ساوي فران وما فران، يعني انه عم ساعد العالم. تعرفوا علي كنت قاعد عند جماعة وقالوا لي نحن عم نخبز على الصاج وعلى الأرض. فعلا يعني كان منظر، يعني كانوا حافرين حفرة بالأرض يعني يخبزوا علي. وفي ناس كانوا بقلب الخيام على الصوبيا ياجنوا العجينة وعلى الصوبيا يسهوها. لما سووا لنا أول برميل هيك انبسطوا كتير ويعني كيفوا عليه. ايه عاد هون نحن هذا المخيم 20 خيمة عملنا لنا واحد هون، واحد بالنص وواحد بالأخير. الأوضاع يعني نحن ما كل الأيام إنه متيسرة معنا بالنسبة للعملة للمصاري للكذا، ما أنا متيسرة الأمور. هلأ صرنا واقفين يعني في 10 أيام بسبب إنه المادة خفيفة. هلأ إن شاء الله يعني بيرد يصير في دعم، بنرد يعني نحن إذا بصير من برا وهيك بنشكرهم كثير إذا بيساعدونا كوني بهالشيء هذا، لأن هذا الشيء كثير لازم للناس. إن شاء الله هلا نحن عم نبلش شوي شوي، بلشنا هلا يعني ما لنا نسيانين إن شاء الله. الآن رحنا رحلة من عكار إلى بيروت نشوف حاله. الحمد لله لقينا المحل كتير منيح. بس المحل كتير منيح الحمد لله وكبير بيساعد عن كل الأغراض. إن شاء الله حنفتحه مع الكراسي والبراميل إن شاء الله فيه ونحط فيه وننام فيه، كل شيء بيت كامل. وفي حمام وفي مطبخ وخزان مي ووسائل كهرباء.
غير الشكل حلو تمام ايه كبير بعدين له واجهة على الطريق كثير حلو. نطلب من أبو قصي براميل أفراح ممكن بنجيب. So you see, I told them I'm gonna move it. Thanks to the character and hard work of Ahmad, Abu Qusay, Hassan, Nusayba and our entire team, we've created something that provides hope, purpose and a positive focus for some of the most isolated and deprived communities in Lebanon. These people inspire us and those around them to keep striving for a better and kinder community. Thanks to Nusayba and the rest of our local teaching team, many children will avoid the curse of illiteracy. They now learn in a safe environment and have a fighting chance to not end up on the streets or in exploitative work. Thanks to Abu Qusay and his team, many tents and houses of Syrians and Lebanese alike have been improved and protected from flooding, and many of the poorest families no longer rest their heads on mud floors at night. Thanks to Hassan and the other camp leaders, we continue to help provide urgent medical care for many children. And their camps are that little bit better supported and cared for. Ahmad's carpentry has helped build playgrounds for kids throughout the region, and he inspires youngsters around him to be productive and proactive. شريك شحادة Ultimately, we're sending the message that we're not alone through the repeating cycles of chaos and hardship that mark daily life in Akkar, and that by working hand in hand, despite the weight of the world seeming to be against us, we can offer a path through it all. The word mishwar comes from the colloquial Arabic for journey. The metaphor isn't lost on any of us. While almost all of our team were forced to make their journey, and ever since have been stuck in limbo, in a region that cannot sustain them, a country that doesn't want them, and with no homeland to return to. Neither Hassan, Ahmad, nor Abu Qusay, and the many people in each community are comfortable in the places which they call home. And likewise, none of them chose to be here in any real sense. Making the best with what we have and sticking together is the course we're plotting for the journey ahead. Young Thomas Brown from Nina Town, Jack Murphy and Poor Joe
where three determined poachers hands our country well did know. By the keeper of the game one night, brave boys they were trepanned, and straight away transported unto Van Diemen's Land. And the first day that we landed there upon that fatal shore, the planters gathered all round us, there might be 20 score. They ranked us off like horses, and they sold us out of hand, and they yoked us to the plough, brave boys, for to plough Van Diemen's Land. Now the cottages that we live in, they're made of sons of earth. We have a rotten straw for bedding, but we dare not say a word. And we ring our huts with firing, and we slumber whilst we can, for to keep at bay those beasts of prey that prowl Van Diemen's Land.